السلام عليكم، معكم التيجاني فيت. السلام عليكم، معكم التيجاني فيش في فيديو جديد. وفي هذا الفيديو هذا غيكون مختلف على كاع الفيديوهات الاخرين. علاش؟ الخليع ديال بصح الدراري. المهم العشران، اللي كيخاف ما يتفرجش في هذا الفيديو هذا، اللي كيتخلع ما يتفرجش في الفيديو هذا. الفيديو زائد 18 عام. الا كانت عندك 16 عام، 17 عام، 14 عام، بلا ما تفرج في الفيديو، ما تقبلوش الدماغ. الا تفرجتي فيه الدماغ ديالك يتبلوكا. المهم تبعوا معايا فيديو دقه بدقه، ما تزيدو ما والو، باش تفهموا l'histoire من الاول. هذا الفيديو دار واحد جوج خوتنا youtubeurs تيديروا فيديوهات في يوتيوب، غادي يمشيو يصوروا فيديو مع، بلا ما نحرق القصه، غادي نترجم لكم داكشي كامل بالعربيه، غادي نحيد منه الصوت وغادي نبقى نهضر. نتوما اللي تقراو الكتابة ب l'anglais وانا غادي نبقى نشرحها لكم بالعربيه. نبداو. المهم هنا في الاول راه تيبينوا لقطات من الفيديو كامل. سول صاحبو قال لي واش تظن بان شي واحد دار ليها دوك الاصوات بالعاني في الدار، تيبقى يدير دوك الاصوات الغريبة ولا شي حاجة شي من التلفازه ولا شي بقى يتخيل ليها. قال لي غادي نمشيو نشوفو وغادي يبان لينا ال plan شنو فيه، شنو كاين، واش هادشي بصح ولا لا. المهم خوتي اللي تيتخلع بلا ما يكمل. قال لي الدار كاينه في اليمين، دور من هنا. قال لي OK. قال لي غادي نبداو دابا، let's go. حنا بدينا. المهم هما راه شي فلوغي بداو باش يصوروا بكاميرا، دقوا على البنت في الدار اللي غادي يمشيو عندها. قالت لهم انا سميتي اما. قالت لهم كنعتقد بان شي حاجة كتهضر عندي في الدار، كنسمع اصوات غريبة. قلت لها قولي بزاف على داكشي كتسمعي بالليل. قلت لهم في الليل كنسمع واحد الاصوات. قلت لها شنو تيقول لك هاد الاصوات؟ قلت لهم هاد الاصوات تقول ايما ماما، خلي تلقي ماماك، تلقي ماماك، بحال هكا تقول لها على الام ديالها هي ماما. قلت لها واش كتهضري معاها، واش كتسمعها؟ قال لها الصوت بحال، قالت لي الصوت بحال ديال بابا، بحال ديال جدي، بحال ديال جده، بحال هكا قالت لي. قال لها واش كتعتقدي بان هادشي réel، واش هادشي بصح؟ قال لها عندك يكون شي واحد تيضحك معاك تيديرها بالعاني. قلت لي كنعتقد، ولكن قلت لها هادشي ولا شي يدخل ليا في الشخصية ديالي، ما عرفتش هادشي منين جاي. هادشي ديما كنسمعو في نص الليل ومن مورا الباب ديالي ديال بيت الناس. قلت لها هادشي كيخوفني بزاف، كيخلعني هادشي. قال لها ياك ما هادشي تعتقدي بانك توحشتي ماماك، توحشتي العائلة ديالك. قال لها دابا غادي ندير واحد ال plan، غادي تمشي تنعسي وغادي نديرو كاميرات في الدار كاملة وغادي نشوفو شنو هو هادشي اللي تيجي تيبرزطك ديما بالليل. قلت ليه شكرا بزاف، حنا غادي نشوفو. المهم غادي يمشيو يديرو كاميرات في الدار كاملة وتفرجوا معايا خوتي. راه الا كنتي كتخلع بلا ما تكمل الفيديو دابا شنقولها. المهم هما داروا كاميرات في الشرجم فوق ديك الصورة وغادي يبداو ينشاطوا ويبكيو هو كيتسناو دابا. المهم تيتسناو برا في الطوموبيل باش هداك الشيء ما يعيطش ويشد راسه باش كتنعس. ركزوا معايا مزيان اخوتي. المهم الدار تتبان خاوية حتى لدابا. صاحبو قال لي غنبقاو هنا الليل كامل. قال لي السين شوف شنو كاين، بلانا يبان يبان. المهم دابا كيما تبان لكم الوحدة وتسعود ديال الدقائق ديال الليل، وحدة وتسعود ديال نص الليل. تبوريشه اخوتي، تبوريشه. اللي كاميرا مبقاش تبان. شنو وليت دير كاميرا؟ فين الكاميرا؟ اللي عاود عاود. Bro, what the hell was that? Was it a guy? Shit، شنو هو هاد الجحيم هذا؟ اللي عاود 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 الكاميرا، عاود الكاميرا بالزربه، عاود. قال لي اسمع اسمع، شوف شوف، تلقي ماماك، تلقي ماماك. Let your mother in، يعني خلي الام ديالك، خلي الام ديالك. فهمتوني اخوتي؟ Let's go in. غادي يمشيو يدخلوا دابا. ها هما دخلوا عنده، ها هما دخلوا عنده بالزربه اللي I'm fine, guys. I don't need your هاد خونا تقول لهم انا بخير، صافي سيروا في حالاتكم. قول ليه فين هي ايما؟ Where is ايما؟ قول لي لا لا، انا بخير. قال لي صاحبو ما تمشيش ما تمشيش. هما خرجات عندهم، هاي خرجات عندهم. هما حلوا ايما، لقاو في بيت واحد اخر مخبيه. المهم هاي تابعاهم هذيك بحال امها، بحال شي وحش، بحال شي we got. المهم هما ركبوا في الطوموبيل. قلت لي راه قلتها لك، راه كانت شي حاجة وكنت متاكده، وهذا الشيء اللي قلته لك صحيح وها هو وقع دابا. قلت لهم قلتها لكم الدراري، قلتها لكم، قلت لكم هادشي غادي يوقع. We are still working to identify who that man was. ودابا كتبوا لكم في الاخر حنا مازال خدامين باش نتحققوا من شكون هو الشخص هذا اللي وراء هادشي هذا وشنو هو هادشي. هذا هو الاخر ديال الفيديو. نتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، حتى الاعجاب ديالكم بزاف. وهذا الفيديو الراي ديالي، الراي ديالكم غادي يبقى راي يحترم، ولكن الراي ديالي انا هو هذا الفيديو مونتاج 100%، باش حيت شافوا الاول ملي جاو داروا الضو وجاو هزوا هذيك اما بان المونتاج، بان هذاك بنادم، يعني شي واحد كيجي كيخلعها بالليل، يعني بنادم. الدراري بلا ما تخلعوا، الناس اللي تفرجوا في هذا الفيديو ما تخلعوا ما والو، ما كاين هذوك لا وحوش لا. المهم بنادم هذاك شي واحد كيجي كيخلعها بالليل، شي خالتها عمتها تجي وتبقى تقول لها امك تلقاي ماماك، فين هي ماماك؟ الصوت ديالها بحال ديال جدها، بحال ديال عمها، بحال هادشي تقول العائله، قريب العائله، يعني شي واحد من العائلة ديالها كيجي باش يخلعها بالليل. هادشي اللي كاين الدراري الخوت، وبلا ما تخلعوا ما والو. الا عجبكم هذا الفيديو like وركوا على subscribe، commentaire، فيديو جديد.